الله معكم أحبائي. هل بدأ الاتحاد الأوروبي بمطاردة ناقلات النفط الروسية في أعالي البحار؟ في مشهد يشبه الأفلام العسكرية، نفذت قوات فرنسية خاصة عملية إنزال جوي على ناقلة نفط مرتبطة بروسيا في المحيط الأطلسي، بينما موسكو استنكرت الأمر. فما قصة هذه الناقلة؟ ولماذا قررت فرنسا اعتراضها؟ وهل نحن أمام مرحلة جديدة من الحرب الاقتصادية بين روسيا والاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية؟ بداية فيما يتعلق بما حصل، فقد أعلنت فرنسا عن احتجاز ناقلة النفط في المياه الدولية غرب السواحل الفرنسية. وبحسب السلطات الفرنسية كانت السفينة قادمة من ميناء مورمانسك الروسي ومتجهة نحو أحد الموانئ في الكاميرون. العملية لم تكن عادية، إذ رفض القبطان الروسي الامتثال لأوامر التفتيش، ما دفع القوات الفرنسية إلى تنفيذ عملية صعود على متن السفينة باستخدام مروحية وقوات خاصة. الرئيس الفرنسي ماكرون نشر بنفسه مقطعا للعملية في إشارة إلى الأهمية السياسية التي توليها باريس لهذه القضية. لكن فيما يتعلق بالسفينة، لماذا تم احتجازها؟ السبب الرئيسي يتعلق بما سمي أسطول الظل الروسي، تحدثنا عنه عدة مرات بفيديوهات خاصة على القناة. هذا الأسطول سأشرحه مجددا، عبارة عن شبكة من ناقلات النفط تستخدمها روسيا نقل صادراتها النفطية بعيدا عن القيود والعقوبات المفروضة عليها منذ اندلاع الحرب في أوكرانيا، كما يعتبر من فرض العقوبات. وتقول فرنسا أن هذه الناقلة كانت ترفع علم الكاميرون بشكل غير قانوني، كما أن وثائق تسجيلها أثارت شكوك السلطات. لذلك تم تحويل السفينة إلى منطقة رسو فرنسية لإجراء مزيد من التحقيقات والتأكد من وضعها القانوني. وفيما يتعلق بالرد الروسي، الكريملين رد بغضب. المتحدث وصف العملية بأنها تقترب من القرصنة الدولية، مؤكدا أن موسكو ستتخذ إجراءات لحماية سفنها وشحناتها. هذا الرد يعكس أهمية أسطول الظل بالنسبة لروسيا، إذ أصبح أداة أساسية للحفاظ على تدفق صادرات النفط رغم العقوبات المفروضة. وفيما يتعلق بالدور البريطاني، فمن المثير للاهتمام أن العملية لم تكن فرنسية بشكل كامل. وزارة الدفاع البريطانية أكدت أن مروحية تابعة لها شاركت في تعقب السفينة وتقديم الدعم للعملية، وهذا يدل على وجود تنسيق أوروبي متزايد لمراقبة السفن المشتبه في استخدامها للالتفاف على العقوبات المفروضة على روسيا. وفيما يتعلق بموضوع إيران وما علاقتها بالأمر، فكان البعض قد بدأ بالحديث أن الناقلة مرتبطة بأحد رجال الأعمال الإيرانيين، وأن السفينة قد تكون جزءا من شبكات نقل النفط التي تعمل لمصالح روسية وإيران وتسعى لتجاوز العقوبات. ورغم أن فرنسا لم تؤكد رسميا هذه المعلومات، فإن ظهور أسماء رجال أعمال إيرانيين يضيف بعدا جديدا للقضية ويجعلها تتجاوز الإطار الروسي الأوروبي التقليدي. وفيما يتعلق بهذا الأمر على مستوى استراتيجي، ما حدث لا يتعلق بسفينة واحدة. فرنسا احتجزت عدة سفن مشابهة خلال الفترة الماضية، كما أن الاتحاد الأوروبي فرض عقوبات على مئات السفن المرتبطة بأسطول الظل الروسي. لذلك يمكن النظر إلى هذه العملية على أنها جزء من حملة أوسع تستهدف تقليص عائدات النفط الروسية وتشديد الرقابة على طرق تصديره. وفي الخاتمة أحبائي، احتجاز هذه الناقلة يكشف أن المواجهة بين روسيا والأوروبيين، يعني بعض الأوروبيين طبعا وليس جميعهم، والولايات المتحدة وغيرها، لم تعد تقتصر على ساحات المعركة والحرب على الأرض الأوكرانية، بل امتدت إلى البحار وخطوط التجارة وأمور أخرى. ويبقى السؤال، هل سينجحون في تضييق الخناق على أسطول الظل الروسي، أم أن موسكو ستجد طرقا جديدة للالتفاف على العقوبات؟ أتمنى من حضراتكم كتابة آرائكم في التعليقات، ولا تنسوا الانضمام إلى القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وتفقدوا باقي الفيديوهات وأتمنى مشاركتها ليستفيد الأصدقاء من كل هذه المعلومات. شكرا دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.